وايد مستانسة. الأجواء وايد حلوة، وايد حماسية، رياضات مختلفة متنوعة هالمرة أكثر عن المرة اللي طافت. أنا جداً أشجع كل حد، بنات وشباب، إن كلهم يشاركون في هالبطولة. جو مختلف في رمضان، يحمسونا للرياضة، يشجعونا، تنافسات، موظفين مختلفين، نتعرف على بعض وغيره، والشيء وايد حلو الصراحة. السنة اللي طافت يوم شاركت بالمركز الثالث، وهالسنة المركز الأول الحمد لله.